بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم فتاب عليكم فتاب عليكم فتاب عليكم إنه تواب رحيم تواب رحيم وإذ قلتم يا موسى يا موسى يا موسى لن نؤمن لك لن نؤمن لك لن نؤمن لك لن نؤمن لك حتى